السلام عليكم، يسعد أوقاتكم حبايبي، إن شاء الله تكوني بخير يا رب. اليوم بدنا نعمل بارزة السورية، هي كتير طيبة ومعروفة بالأعياد، فبدنا نعملها اليوم مع بعض. طحين، هاي 4 كاسات طحين، بدي أحط لها سمنة، سمن بلدي، بدي أحط لها كاستين سمن، كل 4 كاستين يعني نص المقدار. هاي كاسة، هاي كاستين سمن، ولا انه حامي انا رح احطه بالخلاط. كيف هذا الخلاط اليدوي. عملتها بهاي، بس عاد اخر شي لميتها بايدي. هلا بنحطها بالبراد. ها هي العجينة. هلا بدي احطها بالبراد ربع ساعة ونرجع لكم. طبعا هلا انا حطيت العجينة بالبراد بين ما شي ربع ساعة تلت ساعة بين ما تصير. انا عندي هون القطر عم اعمله، وحطيت هون في عندي سمسم، بدي احمسه شوي لانه هذا السمسم ابيض سمسم، فبدي احمسه شوي للسمسم مشان نشتغل فيه البرازق. مثل ما شايفين عنا هون هلا السمسم تحمسناه صار لونه اشقر، وعندي هون القطر تقريبا صار جاهز. هلا عندي انا هون السمسم صار جاهز وحمسته طبعا. هون هلا بدي احطه ملعقتين قطر، هاي ملعقتين قطر. بدي احط له ملعقة سكر او ملعقة او شوي. حركون مع بعض طبعا مشان يمسكوا على بعض شوي، مشان كمان يمسكوا على قرص البرازي، يمسكوا على العجينة يعني. هون بدي احط له شوية مي مشان الترطيب، شوي بس، شي بسيط بس مشان الترطيب. طبعا هاي العجينة طلعت هلا من البراد، شوفوا كيف صارت هي قاسية شوي على حالها. بدي احط لها هلا كاسة سكر ونص كاسة قطر، وثلاث ارباع الكاس مي. بدنا نحركهم مع بعض. طبعا عندي هون العجينة صارت جاهزة. انا هلا بدي احط عندي هون شوية طحين، بدي اخذ مثل هاي هيك. اخذ شوية طحين. بدي اخد قطعة احطها هيك الحجم اللي انت بدكم اياه. ناخد شوية طحين، مو كتير يعني. طبعا هون انا عملتهم كلياتهم، وعندي هون السمسم جاهز، وعندي هون صينية الفرن حاطط له ورق زبدة طبعا. هلا بناخد كل وحدة لحالها وبنعملها هيك بالسمسم ونحطها على جنب تكون صارت جاهزة، نحطها بصينية الفرن. طبعا في منهم بيحطوا معه فستق حلبي، فبصير يعني من جهة فستق حلبي والجهة التانية سمسم، مثل هيك بالسمسم، ترجع الجهة التانية تحطوه بالفستق الحلبي وتحطوه بتصير كثير طيبة. بس أنا هلا ما عندي فستق حلبي. شايفين السمسم لما نحط عليه قطر وسكر فبيلزق أكتر بالقرص. طبعا بده يكون حجمه هيك وسط، لو صغير كتير ولا كبير، ما منظر مو يعني هيك أحلى يكون منظره وسط. طبعا هون هاي الصينية صارت عندي جاهز طبقتها، بدي احطها هلا بالفرن. انا مشغل الفرن فوق وتحت على درجة حرارة 200. بنحطها الفرن ونسكر عليها، ما بتطول هي 10 دقايق. هون بس بدي اقولكم انه هاي يعني افضل، والبراز بلزق اكتر، ومباشرة بتحطوه بالبراز هون بصير يعني امكن البراز السمسم، يا ربي السمسم بلزق عليه امكن هيك واسرع بالشغل. لا هون بعد 10 دقايق انا طلعته مثل ما شايفين عن هون، هاي صار أشقر ومستوي. بس طبعا هو سخن بيتكسر، فبدنا نتأنى عليه شوي حتى يبرد. هون عندي هيك صارت جاهزة. هلا هاي الشكل النهائي للبرازي. أنا هون مقطعة جربتها على شكل قلب. هاي البرازي شايفين كيف صار أشقر، وعن جد عم بيقرمش كتير طيب. هاي البرازي السورية. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسونا من اللايك ومن الاشتراك. ربي يسعدكم يا رب، واستودعكم الله في فيديو تاني إن شاء الله.